السلام عليكم. ان شاء الله في الفيديو غنخدموا ليكزارسيس 4 في دياغرام دو فاز. هذا هو ليكزارسيس ديالنا. قالك لا فيغور سي دو جوانت ريبريزونت لو دياغرام دو فاز دي سيستيم Na3PO4 et MG3PO42. السؤال الاول دوني لي فورمي دي كومبوزي ديفيني que l'on écrira sous la forme NaX MJYPO4Z et indiquer le type de fusion qui est le représentant. طالبين منا نحدوا لي فورمي شيميك ديال هاد لي كومبوزي ديفيني على هاد الشكل NaX MJYPO4Z. في هاد الدياغرام عندنا دو كومبوزي ديفيني ا فوزيون كونغريونت، واحد جانا في لا كومبوزيسيون 50% وواحد جانا في لا كومبوزيسيون 80% بالنسبه ل MG3PO4. وهاد الجوج اللي جاونا في الوسط راه ماشي كومبوزي ديفيني، لان الكومبوزي ديفيني ا فوزيون كونغريونت مستقيم لا فان ديالو كيكون عاد ليكيد، بحال هذا اللي جانا في لا كومبوزيسيون 50% وهذا اللي جانا في لا كومبوزيسيون 80%. والكومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونت مستقيم وفي لا فان ديالو كاين واحد لو باليي، يعني كيكون بحال هذا الشكل. المهم هذا هو الرسم ديال الكومبوزي ديفيني ا فوزيون كونغريونت، وهذا هو الرسم ديال الكومبوزي ديفيني ا فوزيون نو كونغريونت. دابا غنجيو نحدوا لا فورميل شيميك ديال هاد الكومبوزي ديفيني اللي جانا في لا كومبوزيسيون 50% بالنسبه ل MG3PO4. نفس الطريقه اللي شفنا في الفيديو السابق. في هاد الدياغرام عندي دو كومبوزي اللي هما Na3PO4 نديرو بين قوسين نسميه A، و MG3PO4 تا هو بين قوسين نسميه B. وهاد A و B اعداد، يعني شحال كيمثلوا لينا من Na3PO4 ومن MG3PO4. فراكسيون ماسيك ديال MG3PO4 كتساوي 0.50 كتساوي B، لان MG3PO4 عنده B على A بلس B. كل واحد عنده طريقه خاصه ديالو باش يحدد لينا A شحال كتساوي و B شحال كتساوي. هما الفوق قسموا على B والتحت قسموا على B، عطاتهم 1 على 1 زائد A سيغ B كتساوي 0.50، يعني A سيغ B كتساوي 1. ومن هنايا كنجبدوا بان A كتساوي 1 و B كتساوي 1، يعني هاد A غادي نعوضوها ب1 و B غادي نعوضوها ب1. السؤال طالبين منا هاد لي فورميل شيميك ديال لي كومبوزي ديفيني اللي غنحدوا ليهم خاصهم يكونوا على هاد الشكل NaX MJYPO4Z. شحال عندي من Na؟ عندي هنا 3 دونك Na3. شحال عندي من MG؟ عندي هنا 3 دونك MG3. بالنسبه ل PO4 هنا عندي 1 وهنايا 2، يعني عندي 3 ديال PO4. دابا غنجيو نحدوا لا فورمي شيميك ديال هاد الكومبوزي ديفيني فوزيون كونغريونت اللي جانا في لا كومبوزيسيون 80% بالنسبه ل MG3PO4. نفس الطريقه اللي شفنا في الاول، نديرو بين معقوفتين ولا بين قوسين نسميه A، والكومبوزي الثاني كذلك بين معقوفتين نسميه B. فراكسيون مولار ديال MG3PO4 كتساوي 0.80 كتساوي B على A بلس B. نقسم الفوق على B والتحت على B، غادي نحصل على A سيغ B كتساوي 1 سيغ 4. ومن هنا كنجبد واحد المتساويه كتقول لك 4 A كتساوي B. 4 ديال المرات A كتعطينا B، يعني A كتساوي 1 و B كتساوي 4. لقينا A كتساوي 1 ولقينا B كتساوي 4. شحال عندي من Na؟ عندي هنا 3 دونك Na3. شحال عندي من MG؟ عندي 3 مضروبه في 4 هي 12 دونك MG 12. بالنسبه ل PO4 عندي هنا 1 وهنا 2 في 4 هي 8 و1 هي 9 دونك PO4 9. السؤال الثاني انديكي لي فاز بريزون دون شاك دومين. كل مجال في هاد الدياغرام خاصنا نحدوا لا فاز اللي فيه. بالنسبه للمجال اي دائما هنا الفوق كيكون عندنا ليكيد هوموجين. بالنسبه للمجال جي كنشوف على اليمين ولا اليسار. على اليمين كاين ليكيد، على اليسار في هاد لا ريجيون كا عندي سوليسيون سوليد ديال Na3PO4 وديال هاد الكومبوزي ديفيني اللي لقينا في لا كومبوزيسيون 50%. بالنسبه للمجال L اللي عندي هنايا غنشوف على اليمين غنلقى الليكيد، اللي شفنا على اليسار غنلقى سوليسيون سوليد ليميت ديال الكومبوزي ديفيني ا فوزيون كونغريونت اللي لقينا في لا كومبوزيسيون 50% اللي هو Na3 MG3PO4 3. لان سوليسيون سوليد في هاد لا ريجيون بي راه محدوده. غنمشي لام غنشوف على اليسار غنلقى الليكيد، على اليمين غنلقى سوليسيون سوليد ليميت ديال هاد الكومبوزي ديفيني اللي لقينا في لا كومبوزيسيون 80% بالنسبه ل MG3PO4 اللي الفورمي شيميك ديالو هي Na3MG12PO4 9. بالنسبه لا ريجيون N اللي شفنا على اليمين غنلقاو الليكيد، وعلى اليسار غنلقاو هاد الكومبوزي ديفيني
اللي حددناها جا في لا كومبوزيسيون 80%. بالنسبه للاورانج شوف على اليسار غنلقى الليكيد، على اليمين غنلقى ام جي 3 بي او 4 2 في ليطا سوليد. بالنسبه للبي غنلقاو سوليسيون سوليد ليميت ديال كومبوزي ديفيني لقينا في لا كومبوزيسيون 50%. وبالنسبه لكي غنلقاو سوليسيون سوليد ليميت ديال هاد كومبوزي ديفيني في لا كومبوزيسيون 50% زائد سوليسيون سوليد ليميت ديال هاد كومبوزي ديفيني اللي لقينا في لا كومبوزيسيون 80%. بالنسبه لار عندنا سوليسيون سوليد ليميت ديال هاد كومبوزي ديفيني اللي كاين في لا كومبوزيسيون 80%. اخر مجال اللي هو اس غنشوف على اليمين غنلقى ام جي 3 بي او 4 2 في ليطا سوليد. غنشوف على اليسار غادي نلقى هاد كومبوزي ديفيني اللي لقينا في لا كومبوزيسيون 80% بالنسبه لام جي 3 بي او 4 2. دونك هذه هي لا كوريكسيون اللي وضحتها دابا. هادشي راه ساهل كيبقى غير كيتعاود. سوليسيون سوليد هادشي راه ديجا وضحنا في الفيديوهات السابقه. اخر سؤال établir la formule mathématique de la courbe d'analyse thermique et représenter schématiquement la lire des courbes d'analyse thermique des compositions 20% et 70% en Mg3PO42 lors de refroidissement de 1600 degrés Celsius à 1000 degrés Celsius. طالبين منا لا فورمول ماتيماتيك دو لا كورب داناليز تيرميك. كنعرفوا في دو تي كتساوي ناقص دي دو تي سيغ دي دو تي كتساوي ك فوا دي دو تي. دي دو تي الفرق ديال لا طومبيراتور. من بعد هاد دي دو تي كنطلع الفوق وهاد تي موان تي اللي في ليطا ستوندار كنهودو لتحت. ندخل الانتيغرال هنايا وندخل الانتيغرال هنايا. الانتيغرال ديال 1 سيغ تي موان تي في ليطا ستوندار هي الان دو تي موان تي في ليطا ستوندار كتساوي موان ك عامل لي تي موان تي في ليطا ستوندار. ندخل هنا الاكسبونونسيال باش نحيد الان وكذلك ندخل اكسبونونسيال في الطرف اللي على اليمين. غتبقى لك تي موان تي في ليطا ستوندار يعني الفرق ديال درجه الحراره اللي هي دلتا تي كتساوي اكسبونونسيال موان ك عامل لي تي موان تي في ليطا ستوندار. وإلا لاحظتوا معايا في هذا الشكل لا طومبيراتور ديكروا اكسبونونسيالمون اون كور دي طون يعني درجه الحراره كتقل خلال الزمن. وهذا الشيء هو اللي غادي نشوفوه في لي كورب داناليز تيرميك. دابا غنجيو غنرسموا هاد لي دو كورب داناليز تيرميك اللي وحده جاتنا في لا كومبوزيسيون 20% وحده جاتنا في لا كومبوزيسيون 70%. الغوفرواديسمون التبريد كيمشي من 1600 دوغري سيلسيوس حتى ل 1000 دوغري سيلسيوس. لا كورب داناليز تيرميك ولا لاناليز تيرميك شرحناه في الفيديو السابق. بالنسبه لهاد الكومبوزيسيون 20% ديال ام جي 3 بي او 4 2 الا مشينا من 1600 دوغري سيلسيوس ودرنا الغوفرواديسمون تبريد. اوكي الصدام الاول بالنسبه لهاد لاكور يعني غيتغير الفرق ديال الزمن هنايا. وكاين الصدام الثاني عاوتاني غادي تغير لينا هاد الفرق ديال هاد الزمن. الصدام الاول فيه البروميير كريستال دو سوليسيون سوليد الفا. سوليسيون سوليد الفا هي سوليسيون سوليد اللي فيها Na3PO4 وفيها هاد الكومبوزي ديفيني اللي جانا في لا كومبوزيسيون 50%. في هاد الحاله الليكيد كيعطينا سوليسيون سوليد الفا. دونك سوليسيون سوليد الفا وسوليسيون سوليد غاما وسوليسيون سوليد بيتا. دونك هادشي راه وضحناه. بالنسبه للاصطدام الثاني كاين ديسباريسيون دو لا ديرنيير غوت ديال ليكيد اختفاء اخر قطره من هاد الليكيد. كنلقاو في هاد الحاله غير سوليسيون سوليد الفا. وبالنسبه لا كورب داناليز تيرميك اللي جاتنا في لا كومبوزيسيون 70% بالنسبه لام جي 3 بي او 4 2 الصدام الاول عندنا البروميير كريستال ديال سوليسيون سوليد غاما. سوليسيون سوليد غاما هي سوليسيون سوليد ليميت ديال Na3 Mg12PO4 في ليطا سوليد يعني الليكيد كيعطيني سوليسيون سوليد غاما. بالنسبه للصدام الثاني عندنا واحد لو باليي كتكون فيه درجه الحراره ثابته. هاد الباليي الليكيد كيعطيني سوليسيون سوليد غاما بليس سوليسيون سوليد بيتا وكتكون فيه ديسباريسيون دو لا ديرنيير غوت ديال الليكيد اختفاء اخر قطره من هاد الليكيد. وإلا بقينا غاديين في الغوفرواديسمون حتى لدرجه الحراره اللي كتساوي 1000 دوغري سيلسيوس كنلقاو غير سوليسيون سوليد غاما و سوليسيون سوليد بيتا.